مين من المطربات اللي موجودين على الساحة دلوقتي صوته أقرب لك؟ يعني شيرين من غير تفكير. شيرين تعرفيها على المستوى الشخصي؟ طبعا صديقتي وحبيبتي، صديقتي وحبيبتي، في علاقة صداقة ما بينكم وبين بعض. طب وإيه أكتر أغنية بتحبيها لشيرين؟ على بالي ولا أنت داري باللي جرالي. صح، شوفك عم تتلوعي. يعني بحاول اخلي ضميرك يأنبك يعني وتغني الاغنيه. يعني بحاول يعني على